احنا النهاردة هنتكلم عن لحامة اكياس البلاستيك. قدامنا كيس اهو، بنمشي عليه كده، خلاص كده لحمناه وقفلناه. هتشوفوا دلوقتي زي ما شفتم اللحامة دي قد كف الايد، وقدامكم دلوقتي كيس البلاستيك اتقفل اهو. واللحامة دي ايضا فيها قطر وفيها مغناطيس، يعني شايفين المغناطيس ده بيجذب الحاجات. ممكن بقى اي حاجة حديد عندي في المطبخ اقدر اجذبه بيها. طيب المكنة دي بتشتغل بحجارتين وفي منها بالكهرباء، هنشوفه كمان شوية. هنشوف دلوقتي انها بتلحم كل انواع الاكياس. يعني افترضنا في باقي شوية شيبسي، باقي شوية اي حاجة وعايزة اعينها، بستخدم المكنة دي. واقدر استخدمها في حاجات تانية كتير. يعني مثلا هحط الورقة اهو في البلاستيكة والحم عليها واظبطها بحيث كأني حطها ككارنيه وقفلت على الورقة دلوقتي كده. زي ما قلنا اقدر دلوقتي الحم بيها اهو الشيبسي. بتلحم وتقطع، يعني بتظبط الاطراف كمان. طيب انا عندي دلوقتي كيس فيه سائل، شايفينه ازاي؟ انا هعمله بقى كيسين دلوقتي. هاجي من النص والحم، شفتوا بقوا كيسين. اي اغذية ممكن الحم الكيس بتاعه واحطه بقى في الديب فريزر. بنبقى محتاجينها اما نيجي نعمل الطماطم صلصات، بدل ما نقعد نكور في الكيس وكده. تعالوا نشوف بقى النوع التاني. ادي بالكهرباء اهو وبيلحم كده، مش لازم اقعد اشد المكنة، لا، مجرد اضغط زي مثلا المكوة بتاعت الشعر. هضغط بس على الكيس من فوق. هنشوف دلوقتي الكيس ده اهو مجرد ان انا حطيته بس داخل المكنة. بنستخدمها بقى لو احنا عايزين نعين مسامير، زراير، الحاجات الرفيعة اللي ممكن تتنطور مننا. هنشوف دلوقتي لما هنقلب الحاجات دي مش هتقع، ده معناها ان اللحام قوي اهو. ادي الزراير برضو بقفل عليها. طيب افترضنا ان ما عنديش المكنة دي، اقدر الحم ازاي؟ بجيب اي حاجة معدن، سكينة، مسطرة، اي حاجة، واحط طرف الكيس واولع الطرف اهو، بيسيح ويلزق في بعضه. ولو ما عنديش المكنة دي، في طريقة تالتة، بسخن السكينة واقوم نازلة على طرف الكيس ماشي عليه كده بيلحم على طول. احنا هنقدم ان شاء الله في الفيديوهات اللي جاية انواع تانية من مكن اللحام اكبر شوية، اقدر استخدمها في البيت واعمل مشروع صغير اللي هو تعبئة الاغذية. فتابعونا على القناة.